ورحمة الله وبركاته. أتمنى من الله أن تكونوا بخير وصحة جيدة. يا ريت بعد إذنكم ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدعمونا بلايك عشان يوصل لكم كل جديد، ولأنه فيكم بأسعار ومواعيد القطارات من الأقصر إلى المنيا 2022. ونبدأ. رقم القطار 989، نوع القطار إكسبريس مكيف أسباني. الدرجة الأولى 82 جنيه، الدرجة الثانية 45. وقت الإقلاع الساعة 1:15، وقت الوصول الساعة 7:15. رقم القطار 981، نوع القطار خدمة خاصة. الدرجة الأولى 150، الدرجة الثانية 90. وقت الإقلاع الساعة 9:10، وقت الوصول الساعة 16:15. رقم القطار 983، نوع القطار إكسبريس مكيف أسباني. الدرجة الأولى 82، الدرجة الثانية 45. وقت الإقلاع الساعة 10:55، وقت الوصول الساعة 18:10. رقم القطار 935، نوع القطار خدمة خاصة. الدرجة الأولى 150، الدرجة الثانية 90. وقت الإقلاع الساعة 12:30، وقت الوصول الساعة 18:40. رقم القطار 2007، نوع القطار خدمة خاصة. الدرجة الأولى 105، الدرجة الثانية 90. وقت الإقلاع الساعة 18:03، وقت الوصول الساعة 12:45. رقم القطار 977، نوع القطار خدمة خاصة. الدرجة الأولى 105، الدرجة الثانية 90. وقت الإقلاع الساعة 19:03، وقت الوصول الساعة 1:35. رقم القطار 997، نوع القطار إكسبريس مكيف أسباني. الدرجة الأولى 82، الدرجة الثانية 45. وقت الإقلاع الساعة 23:35، وقت الوصول الساعة 55. رقم القطار 89، نوع القطار خدمة خاصة توربيني. الدرجة الأولى 82، الدرجة الثانية 45. وقت الإقلاع الساعة 23:59، وقت الوصول الساعة 7. وبهذا قد أوفيناكم بأسعار ومواعيد القطارات من الأقصر إلى المنيا 2022. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس دعما لبرامجكم. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته.